برشا فيكم طلبتوا مني وصفة متاع الكريب بالشوفان، واليوم سهل عليا ربي وهبط لكم الوصفة وعملت معاها sauce chocolat صحية تنجموا تعملوها ك farce لل crêpe ولا تزينوا بيها من الفوق. وما تنساوش تتابعوني على الانستغرام والتيك توك والفيسبوك واليوتيوب، وهيا تابعوني باش تعرفوا الطريقة. اول حاجة باش نحضر الصوص، حطيت لهنا 180 مليلتر ماء، 100 غرام كاكاو، 3 مغارف كبار عسل، ونخلطهم الكل مع بعضهم بالقدا. وهذه ال texture نتاع الصوص اللي تحصلت عليها تويكا باش نفرغها في صحفه مع الغطاء نتاعها، ونجم نخليها في الفريجيدير مده جمعه كاملة وما يجرى لها حتى شيء. وتويكا باش نحضروا العجينة متاع les crêpes. بالنسبة الكيس اللي كيلت بيه المكونات يهز 300 مليلتر، حطيت لهنا عظمتين، رشه ملح، مغرفه كبيرة زيت زيتونه، ومغرفه كبيرة عسل، ونخلطهم الكل مع بعضهم. كان تحبوا تنجموا تزيدوا مغرفه صغيرة متاع la vanille liquide. وزدت معاهم كاس مليان بالحليب وكاس مليان بالشوفان مرحي بالقدا كيما الفرينة، ونخلطهم الكل مع بعضهم بالباهي. بالنسبة الخليط متاع الكريب لازمتكم تخلطوها بالقدا بالقدا باش تتنحى الكعابر متاع الشوفان، sinon تنجموا تصفيوها في ستاية باش تتحصلوا على texture هذيا. خذيت مقلة سخنتها وحطيت فيها لوشمك الخليط هذاك ونخليها تطيب من اللوطة، من بعديك نقلبها ونطيبها من الجهة الأخرى. كان المقلة متاعكم تلصق تنجموا تدهنوها بشوية زبدة ولا شوية زيت. وهذوما كعبات الكريب بعد ما طيبتهم ما نحكي لكمش قداش يشهي وجاو طريين وبنين برشا. جربوا الوصفة هذية وما كمش باش تندموا. خذيت كعبة الكريب وطويتها كيما هكايا وحطيت لها الصوص اللي حضرتها، ومن بعديكا روليتها. تنجموا تحطوا اي حاجة تحبوا عليها انتوما، كان تحبوا تنجموا تحطوا شوية فاكهة مرحية ولا amandes effilées ولا pépites de chocolat، ولا تحطوا غلة مقصوصة كيما ال banane ولا ال fraise ولا اي حاجة. بالنسبة ليانا كليتهم بالصوص هذية، واخواتي حبوا يحطوا ال pâte à tartiner وزينتهم الفوق زادا بال pâte à tartiner. وهذه كانت وصفتي لليوم، وصفة خفلف تحضر فيسا فيسا، جربوها وما كمش باش تندموا. وبالنسبة الصوص اللي حضرتها تنجموا تاكلوا بيها برشا حاجات كيما les crêpes ولا les pains de mie ولا ال pancakes ولا اي حاجة تحبوا عليها انتوما. وكالعادة ما تنساوش تحطوا les j'aime، commentaire وتبارتاجيو الفيديو، ونتلقاو ان شاء الله في مزيد من الوصفات.